السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة لنقاط البرنامج سوف نتطرق فيها إلى نقاط مهمة يطرح فيها التساؤل من طرف الفائزون والفائزات بالديفي 24. وهنا نؤكد على الذين لا زالوا لم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، وهناك إخوة لا زالت أرقامهم لم تصدر في النشرات الشهرية. إذا هنا نؤكد عن مصير المواعيد والمقابلات المتبقية أو التي ينتظرها كل فائز وفائزة بترقب وقلق. إذا مصير المواعيد والمقابلات في الأشهر المتبقية، إن شاء الله الأمل لا زال موجود، وبالطبع الأمل هو مقترن مع المدة المتبقية من النشرات التي سوف تصدر من طرف وزارة الخارجية الأمريكية عبر موقعها الرسمي. وسبق أنه وضحنا بأن استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالقرعة الأمريكية على العموم يبتدئ في أكتوبر، في شهر 10. وبالطبع المواعيد والمقابلات تظل مسترسلة، هذا تسبقه النشرات الشهرية التي تصدر فيها لكاس نمبر الذي يخص كل فائز أو أرقام الفائزين. وما بعد النشرات تأتي رسالة الموعد والمقابلة التي يتوصل بها كل فائز وفائزة معنيون بالطبع بدراسة الملف أو استمارة الدائس التي تخصهم والتي أرسلوها سابقا. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا هنا نؤكد بأنه الأمل لا زال موجود، وسبق أنه وضحنا لازم علينا أن لا نحبط أنفسنا، وبالطبع نستبشر خيرا في المدة المتبقية. متى ممكن أن الأمل سوف نجده بعيدا بعيدا؟ عندما نصل إلى الاقتراب من شهر 9 من سنة 2024. بالطبع هنا تنتهي إجراءات استقبال المواعيد التي تخص فائزو الديفي 24، وهذا ساري المفعول على جميع إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية على العموم، سواء القرعة الأمريكية سنة 2021 22 23 24. هذا بالطبع متداول وساري المفعول على كل قرعة بتاريخها. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا بالنسبة للأشهر المتبقية مقارنة بالأشهر التي سبقت والتي صدرت فيها أرقام فائزين، ومنهم والحمد لله من أتمم الإجراءات وتحصل على الفيزا، ومنهم من رفضت له التأشيرة، ومنهم من لا زال ينتظر رسالة الموعد والمقابلة، ومنهم بالطبع من انتقل إلى إجراء إداري وينتظر إن شاء الله دوره لكي يتمم إجراءاته ما بعد التحول الذي تحوله في الإجراء الإداري الذي يخصه يوم الموعد والمقابلة. إذا هنا للتأكيد الأشهر المتبقية هي قليلة ومحسوبة. بالنسبة للنشرات المقبلة هنا نؤكد على نشرتان هما اللتان سوف تحدد مصير الذين ينتظرون أرقامهم تصدر في الأشهر المقبلة. إذا نؤكد من جديد لن يتبقى إلا نشرتان، نشرة يوليو ونشرة يونيو. إذا هاتان النشرتان سوف تحدد لنا الأرقام التي سوف تصدر في الأشهر المقبلة، وسوف تحدد لنا نسبة المواعيد والمقابلات التي سوف نرصدها بالطبع والتي سوف تستقبلها السفارة الأمريكية في الأشهر المتبقية. إذا هاتان النشرتان نستبشر فيهما خيرا.
رغم أن هناك بعض الإخوة والأخوات هم فاقدو الأمل في مستقبل فوزهم بالقرعة الأمريكية سنة 2024. بالطبع يحق لهم هذا، وكما أكدنا سابقا عبر القناة بأن القرعة الأمريكية ستظل ضربة حظ. منكم بالطبع من سوف يسمم الإجراءات، ومنكم من لن يسمم الإجراءات إلى الأخير، وبالطبع منكم من سوف يتحصل على الفيزا، ومنكم من سوف ترفض له الفيزا. إذا ظروف يعني القرعة العشوائية الأمريكية هي تدخل في صلب كل يعني من هو فائز، والكاس نمبر الذي يخصه رقمه هل هو صغير أو متوسط أو كبير. كذلك نقطة مهمة ضعوها في الحسبان بأن عدد التأشيرات التي تمنح سنويا لفائزو القرعة الأمريكية هو عدد محدد. عدد المهاجرين الذين يدخلون إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق القرعة كذلك هو محدد. إذن هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار لكي لا ننصدم مستقبلا في حالة مثلا لم نتمم الإجراءات إلى الأخير. لا نقول بأننا قد ظلمنا إلى غير ذلك. القرعة الأمريكية تظل ضربة حظ ما بين قوسين، ولازم أننا نتقبل الأمر كيفما هو. وممكن الاشتغال مستقبلا على التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 في شهر 10 المقبل، ليس هناك من مشكل. وقانون المتعلق بالقرعة الأمريكية يخول لكم هذا، رغم أنكم قدمتم وفزتم ولم تتمموا الإجراءات فممكن أنكم تقدموا من جديد، ليس ممنوعا، وهذا مسموح لكم بالطبع، لأنه كل من قدم على القرعة الأمريكية ومثلا لم يتمم الإجراءات فيحق له أن يقدم عليها من جديد، وممكن أنه يحالف الحظ مستقبلا. متى ممكن أنه لن يقبل يعني هذا الشخص من التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية مستقبلا؟ في حالة أنه أتمم الإجراءات التي تتعلق به ومر بالمقابلة ووجد بأنه قد خرق قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة. مثلا وجد ضابط الهجرة بأن ملف هذا الشخص به يعني كذب وإلى غير ذلك، تزوير إلى غير ذلك، فهذا لا يسمح له مستقبلا في التقديم على القرعة الأمريكية. أما في حالة أنك أو أنك فائزون بالديفي 24 ولم تتمموا الإجراءات، في حالة أننا وصلنا إلى نهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلة في شهر 9، بالطبع هنا نؤكد ممكن أنكم تقدموا على القرعة الأمريكية، وهذا مخول لكم رغم أنكم قدمتم على القرعة الأمريكية وفزتم لأنكم لم تتمموا الإجراءات إلى الأخير. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وهذا يظل كذلك أمل في المستقبل لكي تقدموا على القرعة الأمريكية. ممكن يحالفكم الحظ من جديد، وهناك إخوة قدموا على القرعة مرات ومرات، سنوات وسنوات، ثم والحمد لله حالفهم الحظ في مناسبة، وهذه المناسبة بالطبع فازوا يعني بها وأتمموا الإجراءات إلى الأخير، رغم أنهم قدموا سابقا، ولكن حالفهم الحظ في الأخير، وهم حاليا بالولايات المتحدة الأمريكية، ونتمنى لكم كذلك أنتم هذا. إذن هنا نؤكد بالنسبة للأشهر المتبقية نستبشر فيها خيرا، وإذا أردتم أن تستفيدوا أكثر وأكثر ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة. وضحت فيها نقاط مهمة عن النشرات التي تصدر شهريا في النصف من كل شهر، وممكن إن شاء الله أن تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن بالنسبة للإخوة الذين أرقامهم صدرت في النشرات الشهرية السابقة ولا زالوا ينتظرون رسالة الموعد والمقابلة وتأخرت عليهم، ننصح لكي تقوموا بإرسال استفسار على الفور وعلى السريع إلى مركز كتسيل، لأنه بالطبع لن يتبقى إلا أشهر قليلة تستقبل فيها الموعد والمقابلات التي تخص فائزو الديفي 24. إذن هنا لازم أن نشتغل على هذا الإجراء الاستباقي، ونؤكد على الإخوة الذين صدرت أرقامهم في النشرات يعني السابقة، يعني في الأشهر السابقة وتأخرت عليهم
يعني رسالة الموعد والمقابلة، فما عليكم إلا أن تسارعوا لأجل إرسال استفسار إلى مركز كساسي. بالطبع مفاد الاستفسار هو أن رقمي صدر منذ أشهر ولا زلت أنتظر رسالة الموعد والمقابلة ولم أتوصل بها، بالطبع بدون جدوى. وسوف تجدوا بأن كساسي يجيبكم على الفور ويلبي الطلب. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالنسبة للإخوة الذين انتقلوا إلى إجراء إداري، فهنا الملفات تختلف. وفي حالة وجدتم بأنه لديكم يعني الملف مكتمل إلى غير ذلك وتحولتم إلى إجراء إداري والإجراء الإداري قد تأخر، فكذلك ننصح لكي تقوموا يعني بالتواصل مع السفارة الأمريكية التي أتممتم فيها الإجراءات، وإن شاء الله سوف يأتيكم كذلك الجواب على الفور لكي تتمموا مسار يعني إجراءات أو الإجراء الإداري بخير وسلام وتتحصلوا على الفيزا. كذلك نقطة مهمة بالنسبة للإخوة الذين أرقامهم لا زالت لم تصدر في النشرة الشهرية، فننصح لكي تنتظروا والأمل لا زال موجودا. وأكدنا بأنه لا زالت نشرتان، بالطبع هذه النشرتان هما الأخيرة وهما الفصل والحسم في الأرقام المتبقية التي سوف تصدر في المستقبل القريب. إذا هنا لا داعي للقلق. وننصح يعني بعض الإخوة الذين أرقامهم صدرت في النشرة ولا زالوا لم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، هنا نؤكد عليكم الدخول إلى الموقع الذي وجدتم فيه نتيجة الفوز لكي تعرفوا هل رسالة الموعد والمقابلة مكان نتيجة الفوز بنعم أم لا. هذا الإجراء لازم كذلك أن تشتغلوا عليه. إذن بالنسبة لمصير الموعد والمقابلات لا زال الأمل موجود، والأشهر المتبقية والتي سوف تصدر فيها النشرات الشهرية نشرتان، نشرة يوليو ونشرة يونيو، وإن شاء الله هناك أرقام كذلك سوف تصدر تتعلق بالإخوة والأخوات الفائزون بالديفي 24 والذين ينتظرون دورهم. إذا نتمنى لكم التوفيق، وكذلك ندعو الله تعالى لكم جميعا لكي تتمموا إجراءاتكم في أحسن الظروف والأحوال، ونؤكد خيرها في غيرها في حالة أنكم لم تتمموا الإجراءات، فالحياة يعني تستمر والقطار يسير. وكذلك اشتغلوا في حالة أنه لم تتمموا الإجراءات على التقديم على القرعة الأمريكية مستقبلا، وإن شاء الله ممكن أنه يحالفكم الحظ في مناسبة قادمة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.